ابني امك احرجتني. قالت لي منعك ابني هذا ما بش معي لا مهره ولا عمل عسكري. الله يحفظك يا خال. انت داري ان لي في السلك العسكري اكثر من 30 سنة. في السلك؟ ايوه. لا يلمسك السلك خلاص. سعيدة العسكرة تشتي انضباط. انضباط. الان متاخر على الوقت 10 دقائق. يوه خلاص. انا ادفع لك دوره تدريبية قبل ما ادخل الفترة، لا تبصر تبخس بوجهي. ايوه طول فترة يدي لي دروس. ادي لك دروس. ايوه يلا صد. ايش افعل؟ استعد. مسعد يا مسعد. استعد يعني ثابت. خلاص اصيح لثابت. ثابت. لا ولا قوة الا. ايش افعل؟ ايش افعل؟ اوريك ابن عمك. ايوه جيب واحد جنبي فاهم في الامور. ابن عمك ادعي لك فاروق ابن عمك. يا فاروق. فاروق. صاحب قد عسكري. على شحطه. شوف قد عسكري. على رجوله. شوف. فلا احسن منه. يلا استعد. اوه قصيدة. صد. اوه قصيدة. شوف. خذ مني. يلا صد. سريع. ما شاء الله علي. لا بس على شيء لك تدريب. ايش ما عاد انا وليه. المرحلة الثانية. انه عاد اجلس عسكري طول عمري، الداري انا قبل اقول لهم اتعسكر. ايوه. عاد افعل سنة سنتين وارجع افتح لي قسم شرطة، ما عاد يصير عسكري. حسبي الله ونعم. يا ابني افهم. إيش؟ يا ابني افهم، لا تقوم تجنني الان. يا ابني افهم. خلاص خلاص. الان المرحلة الثانية. ايوه. مرحلة الاستعداد والانضباط والجاهزية. مرحلة استعداد السلاح. حمل السلاح. يلا كل واحد يحمل سلاحه. بسيطة. سلاحك مقلوب. الآلي مقلوب. ايوه. يا سلام. يعني بنتخيل الان. يا سلام عليك. يا سلام ان معي آلي. ايوه انتم بتتخيلوا الان، ما قد فيش آلي. لا يقراح. مش لا عرضي. انا. تخيل معك آلي. يلا. هكذا هكذا صدرك الامام. فاهم احسن منك. يلا. ايش اسمك؟ فاروق يا فندم. صوت. ايش اسمك؟ فاروق يا فندم. حلو حلو. وهذا ما هو اللي في يدك؟ سلاحي يا فندم. هذا مش سلاحك، هذا عرضك، هذا شرفك، هذا باختصار شديد ابنك. احد يفرط في ابنه؟ ما حد يفرط في ابنه. سلاحك ابنك. مفهوم يا فندم. اشوف؟ خلاص مفهومه. ايش اسمك؟ ايش اسمك؟ انا. ايش اسمك؟ انا. ادي اسمك. ها. ايش اسمك؟ ايوه. صوت رجولي رجولي شحطه. رجولي شحطه. ادي لي اسمك بنا اقول. ايوه. ايش اسمك؟ ايوه. ايش اسمك؟ ايوه. هذا قد صوتك؟ يلا المرة الاخيرة. ايش اسمك؟ ايوه. ما هذا اللي في يدك؟ ابن فاروق. ابنه. ابن منو؟ ابن منو هذا؟ ما شوف ابنه هو؟ منو هذا؟ فندم؟ من ادى هذا عندي؟ اقول لك شيء. انت لا تنفع في عسكره. أيوه. العسكره رجوله. صح. شحطه. صح. امانه. حفاظ على البلاد والعباد. يلا مخرج. وليش اشتريت هنا الادوات حق؟ رجعهن للحراج. يلا. يلا يلا. لا انت بزي ولا اعرفك. هذا.